الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ربي سبحانه وتعالى وفقنا حجي نجمرو زلنا عبي أرستي عبي كتاب كنجمرينا بإذن الله. طبعا توفيقنا ربنا عز وجل أبتزا حلفة كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد تبل ننوح جزي تاركا لعل عمد كوينو تا كتاب ودينا ولله الحمد والمنة. حجي دماني كشف الشبهات زبل كنرئينا مالتيو. طبعا كشف الشبهات كل جزي نتمن قد حقي نتوحيد لا إله إلا الله تزاررو كابتا توحيد نخوضوها بزح شبهات يوم مالتيو. وشيطان دما تزعب قد يعني أبدك سبات ناتو دليتو دماني كابتا توحيد كابتا لا إله إلا الله نخوضوهم يزدلي. ولذلك نتا لا إله إلا الله محمد رسول الله أزعبت قال رب سبحانه وتعالى يبنا عدلنا زلو نعا حزنا زلنا زقون زدنا قرمتئو كم محباني صالحين أمسيلهم ويدماني كم توسليو ازيد حانيو النابلو كابتا إيمان كابتا توحيد نخوص أوخا نقول مشتن حقزولو أعداء التوحيد أعداء لا إله إلا الله محمد رسول الله أبستفاد عليه جزيلو كاب جزي رسول صلى الله عليه وسلم جميركا كدميونتهم أنبياء دزاررو ما لا إله إلا الله يوم مو نحنا إن شاء الله نذا كتاب ذي أقدم مجمرنا كل جزي أسلامي كجمر كله خير زبلة ببسم الله الرحمن الرحيم كجمر دلو. كل أمر لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر زبل حديث له. كل جزي بسم الله الكادي تجمر له تدعى خوينك عادة تبجيس كايوزن لخا نخير بركايك أيركبنين تدعى بسم الله زي كله. ولذلك أهمية نيزا بسم الله الرحمن الرحيم وينايتا بسملة ناتا كن رئينا مالتيو. البسملة إذا بسم الله الرحمن الرحيم عباي سلزخونت قرآن الكريم كان مجمر يكسب مجرشا بزكا سورة البراءة كله ببسم الله الرحمن الرحيم جميرو. افتتح كل سورة بها ببسم الله جميرو مالتيو. ونبي عليه الصلاة والسلام وحي كوردو من كله مجمريا أول كلمة كابرب سبحانه وتعالى أول زوردت قداميتي جبريل والرسول عليه الصلاة والسلام زبالهم انت لنا بسم الله نيرو اقرأ باسم ربك الذي خلق. إذن كل تبقوسو بسم الله كخون سلزلو أول كابتن زورد دما بسم الله تبل اقرأ باسم ربك الذي خلق. إذن بسم الله الكاتي جمرو كل جزي ملكت نيتوحيدهم لأنه كاب كل حول كاب كل حيل كاب كل قوة بريء كوينكا بتا بسم الله تبل بشمنا ربي تجمر سلزل خمالتي كل نجركا بسم الله كتبل كلها يعني بشم ربي يجمر الله مالتي. شم ربي غير كاد يجمر كايد ما خير وبركة له. بسم الله أبدأ بسم الله أفعل بسم الله أقول زد جمرو زلخو زبلو زلخو زد انقساقس زلخو زخدو زلخو كبد يعني كبدك أسيك تسكلخو كدكس كلخو كله مسدراي كراخبن كلخو ببسم الله دي جمرو أذكروا اسم الله إلك أخات جمرو دلخا
ولذلك እንታይ ትገብር ኣለኻ ማለት እዩ ካብ ኩሉ ቁዋ ካብ ኩሉ ሓይሊ ካብ ኩሉ ትፅግዖ ንኩሉ ገዲፍካ ተተበረእ وتتكل على الله سبحانه وتعالى ናብ ረቢ سبحانه وتعالى ጥጋዕ ከም ዘለኻ እዚኣ ዓባይ ከሊማኣ ማለት እዩ بسم الله ሽም ናይ ረቢ ዘኪርካ ትጅምሮ እዚ እቲ خير وبركة ዘለዎ ማለት እዩ ኩላ ግዜ ድማ እንተደኣ بسم الله ኢልካ ጀሚርካ أولا الاعتقاد بأن الله تعالى سيحفظ المسلم بالبسملة من كل شر ካብ ኩሉ ሸር ስኒ ረቢ ክሕልወካ እዩ ማለት እዩ لأنه ብሽሙ ኢኻ ጀሚርካ ዘለኻ ማለት እዩ ተበሩከን በረካ ትረክብ ከምኡ ካብ ኩሉ ሸር ዘበለ ድማኒ እቲ ተበጊስካዮ ዘለኻ بسم الله ስለ ዝበልካ إذن ካብ ኩሉ ሸር ትሕፈዝ ኣለኻ ማለት እዩ ከምኡ ድማኒ أن بدء الأعمال والأقوال الصحيحة بسم الله تعالى سوف يوجه الإنسان الوجهة القويمة بسم الله ኢልካ እንተደኣ ተበጊስካ ድማኒ ናብ ካሊእ ከይተላግስ እቲ ተበጊስካዮ ዘለኻ ናብ ኼር ጥራሕ ንክኸውን ድማኒ ረብ العالمين ይሕግዘካ ምክንያቱ ببسم الله ኢልካ ስለ ዝጀመርካዮ ማለት እዩ أن المسلم ኩላ ግዜ ኣስላማይ ዝኾነ بسم الله እንተደኣ ኢሉ سيلقى عون الله تعالى ሓገዝ ናይ ረቢ ደገፍ ናይ ረቢ ክረክብ እዩ በዛ بسم الله ዝበላ ማለት እዩ عون الله تعالى وبركة በረካ ድማኒ ትረክብ ማለት እዩ እቲ ተበጊስካዮ ዘለኻ ድማኒ ረብ العالمين ናብ ኼር ይውፍቐካ لأنه ብሽሙ ዘኪርካ ስለ ዝተበገስካ ማለት እዩ ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام كل أمور كل تبقوسه كل تجمره انت بسم الله دي جمر كايسني فهو أقطع لهم ورجعوا كاب بركة ورجعوا يعني كاب حاجز نيرب مالتي هذا أقبل لك كل أبقى قسخة نابرب تسقيعك بسم الله لك تجمر لك يعني خير زخوني أخي باديو ወይ ዘረባዲዩ ክትጅምር እንተደኣ ኮይንካ بسم الله ኢልካ ክትጅምር ኣለካ ብጀካ خطبة الجمعة ተኮይኑ خطبة ናይ ሰላት العيد ተኮይኑ ሰላት الاستسقاء ወይ وعظ ድህብ ኢማም ኣብ ናይ ኩሱፍ ኣብ ናይ ጅምዓት ተኮይኑ الحمد لله ኢልካ ክትጅምር الحمد لله ወይ ድማኒ إن الحمد لله ኢልካ ትጅምር أما خالي مستحب ዝኾነ ፍቱው ዝኾነ لكن بسم الله ኢልካ ትጅምር ኣብ ዝኾነ ኣበጋግሳና ገለ ሰባት ኣለው ገለ ሙሓደራ ወይ ገለ ዕልሚ ክጅምሩ ከለው أعوذ بالله ኢሎም ይጅምሩ لا ليست من السنة التعوذ لقراءة القرآن ወይ ድማኒ ኣብቲ ቦታታት تعوذ ድግበረሉ ተዘይኮይኑ ክትጅምር እንከለኻ ኣብ ደርሲ ድዩ ክትጅምር እንከለኻ ኣብ خير ዝኾነ بسم الله ኢልካ ክትጅምር بسم الله ኢልካ صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كم من ملك كادماني ثناء الله عز وجل وانت دعوتك قالوا زبلت لكن أبقاقسها بسم الله يكون زلو مالتيو امبار إذا بسملا إذا بسم الله تبل أبوزوك عباداتات ناتنا أملو معلتي نبلائنا لكن تاي تدلي مالتي استشعار أطبقنا حج امباري كنستباهل الله لنا إذا بسم الله نبلا زلنا الله نجر كم زي كنت بزوح بركة حيزة خمزلا أول أسلامي ناب صلاة كبقسن كله وضوء يزقبر يطهر ينصح يتصري مالتي وضوء كجمر كله خانتي أخاتب المجمريا بسم الله أخاتب ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه لهم وضوء يقولون لهم وضوء يقولون لا وضوء طبعا علماء انتهي لهم يفسروا لا أكمل مالتي ملو أيكون الكاني ملئتي أجر زلوان انت دليخا بسم الله الكاجمر لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله إذن كجمر كلها وضوءك ببسم الله كجمر دلك مالتي كموين مجبخ تبلع كلها دماني بسم الله الكاجمر مالتي بسم الله ولذلك حديث عمر بن أبي سلمة أو عمرو بن أبي سلمة انتهي بل كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم قلعة أبحقفون يشتي كله هنا أب رسول صلى الله عليه وسلم مس رسول كوي الناسني
መግቢ ተቀሪቡ ይብል وكانت يدي تطيش في الصحفة ابتن بلعلو زنبرنا خمز مسطح نابتي እንዳበልኩ ካብ كله يحز نيريلو فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم جنا قل عن اشتي نيرو انتهي لما النبي عليه الصلاة والسلام يا غلام لما سمي الله اولا كتجمر كلها بسم الله الكاجمر لما وكل بيمينك بيمان ايدك دمان بلع وكل مما يليك بقدمي خازلو دمان بلع لمني انتهي بل فما زالت تلك طعمتي بعد بل بدحريو بزا وسيا رسول ذهبوني تبلع كله كجمر كله بسم الله لئدي جمر نيري يبل مالتي اذن حديث عائشة ون نبي عليه الصلاة والسلام يلوم يبلا إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله هذا سب تبلع كله كجمر كله بسم الله يبل فإن نسي في أوله تدعون هاويخك ويرسعك بمرسع وانت بلعك دمان جمير كايو فليقل بسم الله في أوله وآخره تبل دماني شيطان بسم الله انت دعيل كمسا خايدو دعاتو مالتي لكن بسم الله تيلك شمرب تذكروا يقربونيو إذن ولا كنت دع رسعكايو بسم الله في أوله وآخره تبل مالتي نعم وعند دخول المسجد دماني مسجد يمكن آتو خلنا بسم الله إننا نآتو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله تبل اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك تبل أول كتجمر كلها كتآتو خلها قد بسم الله تبل مالتي كمون كالي أذكار لنا دحرت بسم الله كمون كان مسجد كتوت خلها وين بسم الله خاتبل بسم الله إذن إذا شمنا يربي أب كله خير زبلة وي تبقسو زلخا ببسم الله هاخد بقس زلكا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إني أسألك من فضلك الكون بسم الله الكا كامسكت توص مالتي كمون جزاخت أتو خلخا خير كركب بركة ركب جزاخاون بسم الله الكا أتوال لك ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حديث أبي مالك الأشعري انتايلهم رضي الله عنه النبي عليه الصلاة والسلام حدث بك أتخلو بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا الكان تدا آتخا إلهم شيطان بلو نخيل يبل لومي محدري يبلنان كومو دمان بلع يبلنان يبل مخنياتو بسم الله الكاس لزاتها بسم الله كيبل كهرو بالكاتات خاجد مساخا إخاءات بشيطان مالتي إذن جزاوين كتأتون كلخا بسم الله الكاك تأتوال لك وعند الخروج كتوصن كلخاوين تبقسو أبقاقسخا أبزخون قداي وين تدعلك بشي مربي تبقس بسم الله الكا تبقس بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله تبل إذا انت دعيلك بسم الله الكاس الذي جمركا شيطان انتايبل خلاص إذا تبزي كنقربو أين خلينينا فقد كوفيا وهوديا رب العالمين حليو إذا حلو يبل معناته ذا بسم الله كتبل كلها عبي درجة شيطانون كابخا يرحق مالتي فموين لخونه وتي حكاية خيد بشكلتها تديب كاديو وياب آير كنتيب كلها ديو كتبقسن كلها بسم الله تبل بسم الله والحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون تبل أكيرا بقاق صحاب متى يخونا له بالبسملة بسم الله نعم كومو دماني كابتي بسم الله كتب له زلكا كدان كاختوت كلها هي ستر بين الناس وأعين الجن أجنان بسم الله انت دعيلكا أيريو خانيو عينه مشفن مالتي عند وضع الثياب كمون دخون نجر هندبت تسنبد نجر تداريخا ويون تبجيسكا مكينها زخون عنكفوكا ويون سخان داخد كالها تعنكفكا كتبلو زلكا بسم الله يخاطب زلكا
ዝኾነ ነገር ቆልዓ ክወድቕ ተሪኢኻ ቢስሚላህ ትብል ማለት እዩ ናይዚ መርትዖ ድማኒ طبعا ታበስመላዊን ኣብ ኩሉ ክንብል ከለና ዝኾነ ንዛረቦ መርትዖ ካብ ቁርኣን ካብ ሱና ክህልወና ኣለዎ እተን ዝበሃለለን ቦታታት ኩለን መርትዖ የድልየና እዩ ማለት እዩ ላኪን ሕጂ ንዝክሮ ዘለና ኩሉ ዝንብሎ እዩ ላኪን መርትዖታት ከም ዘለዎ ንምዝካር ከምኡ ድማኒ እታ ቢስሚላህ ዝዝንጋዕ ሰብ እንተደኣ ኣሎ ኮይኑ ድማኒ ክዘኻኸር ከም ዘለዎ ማለት እዩ ولذلك حديث أبي المليح عن رجل قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم حد أوان مس رسول عليه الصلاة والسلام تقربيته أب دابة وبغلديا وأدقديو ويدماني جمل مس رسول تقربيته يخيد نيري يبل فعثرت دابته احنا زنبرنا تان خدلا زنبرناس عنكفة ويمن ويقل رخيبوا فقلت عنكف مسبلة انتاي ليبل تعيس الشيطان له تعيس الشيطان يعني دعا عليه بالهلاك الشيطان تعيس الشيطان مسبلة فقال النبي عليه الصلاة والسلام تلمو لا تقل تعيس الشيطان لهم قم يتبلي تعيس الشيطان فإنك إذا قلت ذلك تعاظم حتى يكون مثل البيت تدأخم إلك مليسو يدنفح شيطان كنت ذي يخوني لمو ويقول انتي كأيبل بقوتي بحيلناتي كوي عنك في يوم بحيلي يبل دماني الشيطان ولكن لما النبي عليه الصلاة والسلام قل بسم الله كم خقات مكان كله بسم الله بلي خائي لمو ولكن قل بسم الله فإنك إلمو إذا قلت ذلك تصاغر حتى يكون مثل الذباب تدعى بسم الله إلكا يعني يحسر ينقص كندها ما يخوني له لكن تعيس الشيطان مسبلك لكن كندذ جزاء يخوني ما ليس يزن فاعله إذن هنا نقر ودك كان كله ويكتعنكف تعنكفك مسخونه أبقفنا لمد كله زلو كله زلو انت تباهلو بسم الله كتب لك كمالتي كمون أب جزء جماع مستدرخة ترخبن كل خادماني بسم الله الكات جمر النبي عليه الصلاة والسلام لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله إلهم قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا انت دعيله فإنه إن يقدر بينهما ولد لم يضره الشيطان أبدا إلهم دعا رب العالمين ولاد هيبوهم سني الشيطان أين خون ويدماني أي قدوني إلهم راح بسم الله بليغا حياتنا تكا كله أكيد خزني بشم ربي انت دعات بلا الله خوينك يعني تذكر الله نربي تذكر الله الله عز وجل وين معين مخانو نصح جازيخا دقافيخا مخانوين نابو تتسقع على خامالتي نحن لا نعتمد إلى حولنا وقوتنا ناب حيلنا ناب كئلتك كتسقع عيبلكان انتايد آني كلها تبقسا رب العالمين خير وبركة قبرلك بسم الله لك كتجمر لك ولذلك ما شاء الله توم كلاتهم قدامات عبيتي عديتاتنا اليوم ابوتاتنا بحقوتاتنا في شيء بسم الله بليم زبلها حتى مقبي عند تقريبا عاس لامي بسم الله يزبل بلها انت ذا بسم الله زيات معنى ناتاس لزفلت وخير وبركه سلزلوا ولذلك كل أبتي أب شرع مت يزلو بتا بسم الله تبهال الله كنزنقع يبنان ولهذا حديث أبي هريرة وين كدقس نكلخا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام تناموا بسم الله إلهم انتهي تبلي لهم باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها احفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين إذن بسم الله الكا يمانك كدقس نكلخا بسم الله تبل مالتيو فمون بزوح أذكار لنا بسمك اللهم أموت وأحيا تبل مالتيو إذن بسم الله
جميركا حياتناتكا نقوت بقس كلخا كتسئن كلخا كمو دما نخدقس كلخا بسم الله دماني تزازمو مالتي إذا بسم الله زيئة كل جزء معنى ناتك يعني عباي مخانا انت داني بحق استشعار جيركا بلبخا آمينكا الله سبحانه وتعالى نسي كاب زخون زحلوان انت دايلكا بسم الله كل شيء يعني هين يخون لكا وأبتز دلخاي دماني خير دماني ربي يقرأ الكان يفكس الكان مالتي ولذلك في أذكار الصباح والمساء نقول مشيتنوين إذا بسم الله زي أين نبلا مالتي بسم الله تبل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هذا أسلست جديد بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هذا ترى أنا بحكي قبل بخاء استشعار غير كايلكا هنا نجر يقول أكاني مالتي نقول مشتل تسلست جزيت البهال أذكار ببسم الله تجمر مالتي نعم بتتصلوا سبوين تدعى له كونو زحام موين يعني ترقيه بالبسملة بذا بسم الله كيركا رقية تقبر له ولذلك حديث عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده يعني بأكلاته نيرا أنزا تقبر له وجع حمام نيراته كل جزيس كان جاء أنزا ألاتني إلو ناب رسول ترعانو أقربو فالنبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم إذا نبلاد لنا بسملة لما النبي عليه الصلاة والسلام ضع يدك على الذي تألم من جسدك كابتات حمك هذا أبائدك أمبر الله بدحريخه بسم الله بسم الله بسم الله بلخا سلسة جزي لهم بسم الله بسم الله بسم الله تبل سلسة جزي بدحريو شوعات جزي أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر ثمان تبل لكن سلسة جزي بسم الله بسم الله ما شاء الله توم قدامت زخونة تدعبيلهم رقية قبر له خلو بسم الله بسم الله بسم الله لهم تفتفي لهم له خلو خلاص بإذن الله تعالى يشفى ولذلك ترعانوا مسقربة إلهم النبي عليه الصلاة والسلام سلسة جزي بقى عازخة تأنزوا كاد الله تتحمى كاد الله بسم الله بسم الله بسم الله بل الله سلسة جزي شوعات جزي دماني أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر قال إلى فسدماني أعوذ بعزة الله وقدرته بلغاء لهم إذا بسم الله زئا كمون مدهانيت رقية عمالتي نعم كمون دخونه يعني تبلعو ديو ويتحاردو ديو تحاردو زحرد درودي خا تحارد لك بقع دي خا بسم الله الكاتر تحارد لك بسم الله الله أكبر تبل مالك وتسلي على النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله الله أكبر تبل كمون كابو الدنيا كفانو كله سب مجرشا مزازمي ويدماني ناب دار الآخرة انتقال زقبرلو أب دار البرزخ زنبرلو أب قبر خطأتو خلخاوين بسم الله خطأتو مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لهم إذا وضعتم موتاكم في قبورهم موتاتكم أب قبري كتنبروا من كلكم فقولوا بسم الله وعلى سنة رسول الله لهم بسم الله وعلى سنة رسول الله أو على ملة رسول الله وعلى بسم الله على سنة رسول الله الكا أمريت تنبرو مالتي إذن حياتنا بمولؤ أب توحيد للتمركز خونا له نجد رسالة التوحيد اعتماد على الله التوكل على الله إذن كل جزء خير أب أخيبا ناي خير انت داخل نتأكد كاللخا كنجمر كاللخا بسم الله الكاتي جمر علم خاه جمر كاللخا بسم الله الكاتي جمر كوم دماني صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ونابزر بها أبتي محاضرانات كاديو كتبلن كاللخا زي تزبلت مالتيو لكن كم زبلنايو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الكاب دروس هاي تجمرني خان تيراني
بالبسملة بسم الله الكأخ تجمر ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا للخير وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يجعلنا مباركين أينما كنا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.